ما شاء الله هاي الطيور لا ابو علي من اهل الفلوجة، ان شاء الله تشوف خيرهن. هذا زوج محمد نعيم تيدي حلقات الوردية، وهذا زوج سخي حلقات زرقاء. هاي الزوجة. هاي طيرة وفحل حلقة زرقاء، وهاي طيرة وفحل حلقة وردية. إن شاء الله يشوف خير هنا ويتوفق بهن إن شاء الله.